أن تمشي حيث مشى، وأن تتنفس الهواء الذي تنفس، وأن تجلس حيث جلس، فيضمك المكان الذي ضمه أياما غير قليلة، يعني أن تعيش ذكراه في كل ثانية، فتظل رهين الخيال وأسير الذكريات، فتحسب أنك تراه، لكن لا تراه. في لحظة من الزمان رحل، فخلف وراءه ذكرى بحجم عمره، تعيش في كل ممر مشى فيه، وتتكلم في كل مكان ضمه، وتتجدد كلما نظرنا إلى مكان جلوسه نظرة الواله المشتاق والفاقد المتمني للوصال، وليس ثمة وصال. عبد العزيز، يا أيها العزيز، مسنا بفقدك الحزن، وجئناك بقلوب ثكلى وأدمع حرى، فاشهد لنا بالوفاء واذكرنا عند ربك، إنا لفراقك لمحزونون. زميلك حسن الفضلي.